شكرا شكرا عيني. والله بالبداية اكيد راح نفرح وراح نهلهل وراح نقمز. قدام الكاميرا للمرة. تدلل، لا تتمادين، خبزك خبز العباس، لا تتمادين، خبزك خبز العباس، لا تتمادين. وان شاء الله نتمنى فوز عراقي، بس انا عندي فد مفاجاة لكم، انا عندي موهبه. يلا. فراح حبيت شوي بدي اقدم لك فد لعبه. يلا. اريدك تسحب لي اي كارت تحفظه وشوفه للكاميرا، بس لا تحكي. اسحب، يلا، حفظه، شوفه للكاميرا. لا حد يشوف، بس احنا وياكم. يلا، لا حد يشوف، بس احنا وياكم، okay؟ لا حد يقول. ها، اي، يلا صديقي، ها، رجعه. اي، هسه ايش راح نسوي؟ انا راح نخلط الورق اكثر واكثر، تمام؟ نخلط بعد. اريدك تفتح ايدك استاذ. زين، اريدك هسه تفكر بالكارت. اي. زين، تنطيني كم محاولة واطلع الكارت مالتك؟ زين، تعطيني اثنين، ثلاثه؟ ثلاث محاولات. زين، افتح ايدك. هنا عندنا 8. اي. هو هذا كارتك، صح؟ 8، صح لو غلط؟ لا، غلط. باوع، 8. ها، شنو هاي؟ حاولتها. شو صار؟ 7. لا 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 لا، شو صارت؟ شكرا شكرا. شو صار؟ اكيد هاي العاب خفه، واحنا هدفنا اسعاد العالم. أكيد، أكيد. شباب، صفقة قويه. الصراحة انا من